سلام صحباتي، تنتمنى تكونوا مزيانين. اذا اليوم جيتكم بواحد لا نوفيل فيديو باش نبارطاجي معكم اون اكسبيريونس اللي كنت دوزت في ان سونتر دابيل. اذا وصلوني بليزيور كيستيون على الفورماسيون، على البياج سما على شحال تنتخلص، على لونتروتيان دومبوش، سورتو على لونتروتيان دومبوش. وانا جيت باش نقول لكم بلوز او موان شنو دوزت انا، شنو هو لافي عليها، لي كونساي اللي نقد نعطيكم، لانه سيتي اون اكسبيريونس لي هي زوينه، مي كاين لو بوزيتيف ديالها وكاين لو نيجاتيف. اذا زعما كلشي بدا منين شحال هادي كنت دوزت ان اونتروتيان دومبوش مي كانت عندي 19 بحال هكاك. كنت دفعت سي في ديالي في واحد المهم ان سيت، المهم جو مغابيل با، ولا مينارا تيكونوا فيها دي زوفر اللي هما زوينين في بارابور للسونتر دابيل. و عيطوا ليا قالوا لي اجي دوزو السي في، اجي دوزي لونتروتيان دومبوش ديالك. اذا مشيت، سيتي با ان سونتر دابيل في الحقيقه، كان في اكدال، كان في واحد العماره وكان سي جوست واحد لابارتمون، ومهم فيه بيسي واحد و ان بيرو تيدوزو ليك. المهم قلت ندوز. ابري مدوزت لونتروتيان ديالي، قالت لي كو خصك تخلصي 500 درهم. 500 درهم بور شنو؟ معلاش؟ قلت لي فوالا بور لا فورماسيون بلا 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 بلا. انا ما تقتش. قالت لي المهم درت واحد السبه، قلت لها كو ما هزاش معايا لي 500 درهم غادي نمشي نجيبها ونجي. ابري قلت لي لا، خلي ليا 50 درهم 20 درهم كارت ناسيونال، المهم باش نضمن بانني غادي نرجع. قلت لها نو، ما هزاش لا كارت ناسيونال وما عندي حتى ريال في صاكي. قالت لي صافي فوالا تترجعي. انا مشيت بون، ما عاودتش رجعت. ابري سمعت كو سيتي اون ارناك، تخلصهم 500 درهم، تدوزو لك واحد الفورماسيون، تعطيوك واحد الورقه ما تدل على والو وصافي. ابري جي ليسي طومبي، كنت باغا نخدم دومي طون، زعما غير نص نهار. مي هنا في المغرب نص نهار بور étudiante وهذا ça marche pas بزاف، خص يكون فريمون دوز 8 heures ديالك في ان سونتر دابيل. ابري العام اللي فات كنت مشيت للوبالب، كنت دفعت في هنا في بيسي وعيطوا ليا، سيتي بروفيسيونيل، با مال دابيل عيطوا ليا وصيفطوا لي الكونفوكاسيون باغ ايميل، امبريميها ونجي. داز مزيان. جيت هنا، كان في اكدال، الريكروتمون اكدال ديما تيطرا قدام هذاك لوبيتال ميليتير اللي كاين في اكدال ان فاس معاه. شنو اخر؟ بروميير طون دوزت 3 تيست في بيسي، واحد فوكابولار، واحد كونجوغيزون، واحد تكنيك عنده علاقه بالبيسي. المهم جاوني لي كيسيون بلوز او موان صافا. سيتي ان كو سي ام، مي جو بونس واش كنديان ولا لا، ما عقلتش في الحقيقه. ابري دزت مع واحد السيد في البيرو، دوز لي ان انتروتيان اورال، سولني قال لي في الاول بريزونتيفو، قلت له بريزونطاسيون ديال جو مابيل ملك، عندي 21 عام، المهم فرونسي ماشي بالعربيه. ما ديروش شي حاجه اللي ماشي هي هذيك في السي في ديالكم، ما ديروش شي حاجه اللي كاتبين فيها لي سونتر دانتيري مثلا لي لوازير ديالكم، ديروا شي حاجه اللي فو لا ميتريزي، عارفين تهضروا عليها شويه. لي لانغ ما ديروش اونغلي وانتم ما تعرفوش تهضروا اونغلي. المهم سي جون دو تروك لا. انا ما حملتش لونتروتيان اللي دوزت معاه، سيتي اوريبل، سيتي ان بروميير اونتروتيان، سيتي اوريبل. ماشي غريب زعما، ما داش بيناتنا واحد لو تروك، زعما ما ارتحيتليش هو ما ارتاحش ليا، وبدينا بلوز ما بديت انا تنتعصب. المهم بديت تنجاوب بواحد الطريقه اللي هي ما نعرفت، ما جاوبتش مزيان. وابري صافي قال لي انا عيطوا ليك. ابري ما عيطوش ليا في السيمانه وانا كنت باغا نخدم. دوزت واحد لونتروتيان في واحد سونتر دابيل كاينين بزاف في اكدال، قدام ايتام وي. وهداك بلا رونديفو بلا والو، يسوفي جوست تجيب السي في ديالك وتطلع دوز لونتروتيان في بروميير ايطاج. سيتي من 10 ولا من 9 لوحدة ولا جوج، ما عقلتش على لي زوغير مي معروف. دوزت لونتروتيان، سيتي لا ميم شوز بحال الاولاني. سولاتني وقالت لي كو قالت لي في لا ليكتور، كنت دايره انا لا ليكتور، قالت لي شنو الحاجه اللي تعلمتي من داك الرومان، شنو هي لا لوسون اللي تعلمتي. المهم جاوبت عليها. ابري قالت لي كيفاش تقدي تقنعي الواحد.
مثلا انا عندي ايفون وانتي تتبيعي ليا سامسونج، قولي لي شنو اللي يخليني نخلي ايفون ونشري سامسونج. قلت ليها l'écran plus large etc وداكشي. فوالا قلت لي félicitations tu es admise et tout. قالت لي اجي فلان فلاني باش دوزي لا فورماسيون. المهم لي بابي سيتي الباك، ضروري الباك. الا عندك ديبلوم بلس 2 تجيبيه تجيبيه، لا كارت ناسيونال وواحد لي بابي اللي ليغاليزيهم ديال كونفيدونسياليتي وداكشي. فورماسيون دازت مزيان، عطاوني واحد البروجي ديال لي جون اجي كيفاش تعاونيهم باسكو هما في فرنسا تيكونوا عايشين بوحدهم. كنت ندور كان عنده 90 80 عام ميم 99 عام بعض المرات. وواحد لي تليفون هما متخصصين لي جون اللي هما اجي باش مثلا الا طاحوا الا مرضوا يسوفي جوست يديروا واحد لو بوطون والاسعافات يجيو. المهم سيتي دي تليفون اللي هما بيرفورمون على حساب داك لي جون اللي هما اجي. انا ما تفاهمتش مع داك لي جون اجي، صوتي رقيق راك عارفين، وهذا هو النيفو ديال الغوات ديالي وهما ما تسمعوش. الوغ عارفاكم تضحكوا دابا حتى انا تنضحك، عاد عرفت علاش سا مارشي با. تما في البلاطو كلشي كان تيغوت اي تو، وانا ما عنديش الخاطر في الحق، ما عنديش الخاطر دو تو. تحولت ان اوتر بروجي سيمانه، تحولت ان اوتر بروجي ديال لا بريز دو رونديفو. سيتي دي جون اللي هما عندهم 30 طون 20 طون بحال هكاك. سيتي مزيانه بريز دو رونديفو ديال لي ساسيورانس. ما كنت نبيع والو، كنت ناخذ دي رونديفو باش واحد السيد يمشي عندهم يفسر ليهم، ونجحت في داك البروجي. سيتي ان بروجي اللي هو زوين بزاف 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 وسالا. مالوغوزمون ان بو ديال 4 موا ولا 4 موا دمي سالا. ابري دوزت لا ريسبسيون، دوزت ريسبسيون بالعربيه. المهم دوزت با مال دو بروجي في داك السونتر دابيل و سيتي بيان. تعلمت بليزيور شوز، تدربت على الفرونسي ديالي. المهم سيتي اون اكسبيريونس لي زوينه بزاف. ابري بور لو سالير كنت عاقله على السونتر على الويب، كنت قريت داك لو كونطرا ديالهم سيتي 3900. عاد لي بريم الا كنتي شاطر تاخذ لي بريم. هنا فين كنت انا كنت ناخذ 3600 زائد لي بريم يقدروا يوصلوا 1500 1000 درهم 2000 درهم على حساب لي كومبيتونس ديالك. يافي دي جون اللي تياخذوا فريمون لي بريم ديالهم تيوصلوا 6000 درهم، لي زونسيان تياخذوا 5000. المهم غادي وتزيد في لي موا، غادي وتزيد لو سالير بيان سور ا بارتير ديال 6 موا ولا ما عقلتش. كنت انا كونطرا انابيك. لي زونسيان كان عندهم سي دي اي الا كنتي باغي تخرج خصك 2 موا قبل تعلمهم. انا مي جيت خرجت نورمال، كان عندي باقي انابيك. شنو اخر الفورماسيون هي نعطيكم واحد النصيحه. الا تقبلتوا في لونتروتيان صافي با دير كنت تقبلتوا باسكو باقي الفورماسيون خصك دوز داك السكريبت، داك الورقه اللي تيتوك فيها لو تيكست اي تو، خصك دوز مع لونكادرون ديالك بلوز او موا وهو خصو يفاليدي. كاين الناس اللي معنا ما تفاليداوش مالوغوزمون مي سا نومبيش. وبال ابري دوروا ليا واحد الشهر كنت ديجا خدامه، دوروا ليا قال لي فوزيت ادميس. مشيت نشوف شنو كاين. قالوا لي عاد دوزي فورماسيون ديال 3 سيمين. قبلوني في هاد ويب اللي كاين في سلا، عطاوني واحد بروجي ديال ريسبسيون ديال بويك ولا ما عرفت. انا ما ارتحيتش ليهم، كنت ديجا مرتاحه في هاد لو سونتر دابيل اللي كاينه فيه كنت فيه، وفورماسيون ديال 3 سيمين. انا كنت ديجا تما بعد ديال الصالير ديالي. المهم الروينه وانا كنت مرتاحه وقلت لهم نو صافي انا جو في با. اصلا دورتو لي معطل شهر صافا با باش دوزت لونتروتيان، ما جاوبتوني لا باه ولا لا. وبال مزيانه في الحق بلو بروفيسيونيل تنصحكم بها. سي جوست كو انا ما عنديش الصبر معاها. من داك خينا اللي دوزت معاه ما حملتوش، داك خينا البنات ابري مي دوزت مي كنت مع هذا، حيت عندنا اون تيراس الفوق تناخذوا لي بوز ديالنا فيها. وتلاقيت واحد النهار توجا هو جا خدم هنا، تنقول ويلي هاد خينا تابعني حتى لهنا، راه خليتو لهيا ما مشيتش لوبال.
باش ما نتلاقاش في الاخر تلاقيتو. المهم شفتي ما حملتوش هو ما حملنيش وصافي. هذا هو ليكسبيريونس. باسكو جاوبتكم على كل شيء. لي بروجي ما صعابينش البنات، يفو جوست كو تبغيو داك البروجي اللي نتوما فيه على حساب لونكادرون ديالكم فريمون. على حسب لونطوراج، ما تثقوش في الناس بزاف لانه كاينين شي وحدين برقاقه تيبغيو غير يوصلوا على ظهرك. انا تلاقيتهم. ما تبينوش راسكم ظريفين بزاف، حديو راسكم، ما تثقوا حتى في واحد. تنتمنى هذا الفيديو تكون عجباتكم بوغ لي زانتيريسي في سونتر تابيل والناس اللي ما عارفينش توا تكون عندكم اون ايدي. تنتمنى تكونوا استفدتوا ولو شويه شويه شويه. وكونطا مو ان شاء الله نتلاقاكم بحال ديما السبت الجاي مع 4 ديال العشيه. ما تنساوش تهلاو في راسكم اصحاباتي، وانه تنبغيكم بزاف بزاف بزاف.